أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إِنَّ
وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله اتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي كبره تكبيرا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا صدق الله.